والله اخوات الجيم ده دمار. شفت لما اخوك بيقول لك في الاشتراك مكانك كان برضه هنعمل في خدك شاورما. شفتك يا اختي دي بس يا عمرو. استنى جايلكم يا بتاب. احيا سكوت كامل بتحدف من التوف يا من اللعيبه. الولد بتعلمه برضه شكله هيجنن يا من اللعيبه يا عمري. لازم انا افنش. مش تعمل لك اشتراك. ايه ده سكوت كامل عليا؟ ده انا مش هحلكم. تعالى كده بقى الفلك نط. يلا بقى يا ابن اللعيبه الاتنين. مفيش عايز في الكومنتات ولا ايه يا جدعان؟ لما انزل افنش بقى يا ابن اللعيبه. يا سلام الواحد من ده بالسكواد بيلم صاحبه. انت بتفنش صاحبي قدامي. طب تعال كده بقى اختي انا نزلك. خد البصلايه دي خش بقى يلا يا ابن اللعيبه. فين مش تعمل لك اشتراك؟